ما ينفع. الله. لان هاو اللي بيه مسكون. اخي قصتك راح تخلص من هالبرنامج. استاذ، انت مو تعرف سوت بي حماس. ما الله هذا تطلعون. ليش يعني تضحك مقدم أستاذ؟ برامج. استاذ، ليش تضحك؟ ليش تضحك؟ ليش؟ ما عندك حوار. ليش ما عنده؟ انت شايف هذا المغني؟ سامع فلترة الصوت؟ لا. ترى لا كلك فلترة. استاذ، ليش باوع، ما يصير تستهزئ بي. مو ما يصير يا عمي، ما يصير. باوع، من تواضع لله رفع. انت ونعم تستهزئ بالله. بي، قلت لك انا شاعر، عبال راح اغلبك بالشعر مالتك وانت قبل قمت. احنا ما داخلين مسابقة. بلا داخل، انت داخل مسابقة وياي، شاعر محترم لا يشق له غبار، لا يشق له غبار. انا كبير وابقى والله هي كبير. غبرت، هي الدنيا غبرت. كبير وابقى صراحة. كبير. أنا راح أكون هادئة هالمرة وما هلا. راح أحكي شيء عشي اللي دا يلا يصير امشي، والتجاوز يلا، اللي دا يصير يلا حالياً. امشي، مرحبا امشي. أستاذ، شلونك؟ إن شاء الله بخير. امشي يلا. أنا مقدمة البرنامج. برنامج. استاذ حمدي، يعني انتوا جايبين خالي بمكاني؟ صدق كذب، تاخرت تخلون واحد بمكاني يلا بيها. ويحاور الضيف. اتلهينا وياه، خليه يطلع، كافي. تفضل اطلع برا، مكانك جوا يم الحراس. يلا، ما تنطون فرصة للشباب، ماشي، يصير خير. خلينا تطلع برا يا فرصة يا.